الحكمة دي هتحللك كل مشاكلك. هكونا ماتاتا، هكونا ماتاتا. بالظبط كده. ايه اللي بيحصل ده؟ ولا يهمك. انا طلعت في التلفزيون، انت شفتني كنت هايل. الو، انا عارف بذمتك حلو، كل العيله شافوه. دي مامتك. هقولك ايه، موهوب بالفطره. ده ترم مش باين له ملامح، ما بين كورونا، ما بين كوميرشال، ما بين اوتوميشن، وفوق كل ده مفيش اساينمنت راضي يتحل. اعمل ايه يا حرام؟ الميكاترونكس جننتها. يا صباح الرعب، الساعة 6 وعلى المقيمين خارج مدينة الرعب المحافظة على فروق التوقيت درجة الحرارة في الظل 25، وده كويس للزواحف، واحتمال يبقى الجو هايل للكسل في السرير أو للنوم، أو أقولك الأحسن عمل تمرينات للمخوفتية. اصحى يا شلبي. أنا حلمي بسيط جدا، نفسي أسلم الأسايمنت في ميعاده. بس انتي ميكاترونكس بتفكرني بيه. يا ابني قول لي انت ليه ما بتذاكرش؟ الامتحانات خلاص على ابواب، ذاكر. بصراحة أنا شايف إن المنهج شوربة وأنا شوكة مش عارف أتعامل.